بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صلوا على رسول الله. البنات اليوم جبت لكم وصفة جدودنا وأمهاتنا مع البرد والسميقري والجليد. تكثر لاغريب ويكثر امراض تاع القراجم والصدر، يكثروا هذه المشاكل. مرات نروحوا للطبيب 3 مرات 4 وناكلوا لونتيبيوتيك وناكلوا كلش وبصح ما كاين والو. البنات هذه الوصفة فعالة مضاد حيوي طبيعي، صدقوني من جداتي لميمتي ربي يشفيها واحنا نستعملوها في الدار. هنا البنات يا حراير جبت هذا اللفت هنا صيفية اللي معروفين هنا في الصيف نعرفوا اللفت السعيدي كامل. تجيبوا حبة كبيرة تاع لفت السعيدي اللي تعود عريضة كيما هكذا وتغسلوها مليح وتخويوها. في الولايات الاخرين ما كانش اللفت السعيدي، على ما اظن اللفت السعيدي متوفر غير في الصيف. تجيبوا اللفت النوعيه هذه، موشي اللفت هذاك الطويل، تحكموها تغسلوها مليح من التراب ولا وش فيها الغبره اللي فيها سورتو التراب. تحكموا تجيبي موسه الحره تحكمي تخويها مليح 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 كيما راكي تشوفي هنا. احفري وعاودي احفري وعاودي حتى تحفريها مليح. بعدها نجيب موس ونبقى ندق فيها هكذا لداخل، ندير لها ثقوب فتحات يعني ماشي حتى تضربيها لتحت خلاص. باش واش ندير فيها البنات؟ ندير فيها السكر. هنا اللي عنده السكر القندلي راهو متوفر عند صحاب العشابين، تروحي ليه تقولي له اعطيني السكر القندلي بكري يداويو به. احنا بكري تقولنا ما نجيبوا اللفت السعيدي نحكموا نخويوها نغسلوها من التراب، نخويوها ونعمروها بالسكر القندلي ونخليوها في الفريجيدير. والله كي يعود بارد الحال بزاف تحطيها في الباكي. ما احنا هنا في الصيف قالك ضرب الصيف ولا برد الصيف، البرد بزاف نحطها في البالكون. بعدها تحطيها في البلايص اخرين نحطوها في الفريجيدير باش ما تحمض لكمش وما تفزد لكمش. هنا نجيب الموس وندير لها ثقوب هكذا فتحات باش نستفاد من العصاره تاع اللفت. البنات اللي راهي هذه الوصفه مليحه للقراجم، مليحه للصدر، مليحه تسرح القصبات الهوائيه اللي يعود كيما نقولوا احنا الصدر ويخشخش سورتو الاولاد الصغار. ضربة هذه قلت لك بكري ما دير فيها السكر القندلي، تعمرها ويخليها يبات ليلة كاملة. ما كانش سكر، انا ما عنديش سكر القندلي، درت السكر هذا العادي اللي نديروا به القهوة، ولا تقدروا ديروا سكر جلاسي. هي صح الحق تعربي بالسكر هذا خير من السكر جلاسي، خير من السكر جلاسي كيما راني نقول لكم. هنا بعد ما خليتها باتت ليلة كاملة الصباح شوفوا هذاك الجو ديك العصارة اللي طلقت. دوك هنا واش نديروا له؟ هنا البنات اللي يعودوا كبار من عام وعامين ودي ديروا لهم عصرة قارص قبل ما تعطيوا لهم يشربوها. اما 9 شهور ما تعديروا لهمش القارص، ما تعصروا لهمش القارص، اعطيوها لهم هكذا تشربوا 3 مرات الصباح كي ينوضوا من النوم على الفراغ. تعطيو لهم نص نهار لي بيبي صغار كي يعودوا رايحين يرقدوا تعطيوها لهم يشربوها، وفي الليل كي يرقدوا. والكبار ثاني كيف. هنا كي خلاص لكم هذا السيرو كامل تزيدوا تعاودوا تعمروه بالسكر العادي ولا السكر القندلي وتغطيوه بالسيلوفان كيما غطيته انا، وتقلبوا له هذيك الشاشيه تاعو وتحطوه في الفريجيدير. تداوموا عليها المره الاولى تشربوا 3 ايام، ما ارتحتوش تزيدوا عاودوا 3 ايام واحده اخرى وداوموا عليها بربي ان شاء الله. والله العلي العظيم فيها شفاء وربي شافي ويعافي ان شاء الله كل مريض ويفرحكم ربي.